هي شنبات بتروح فين؟ لانك على طول مضيعها كده، وبيقول لي انت اللي بتضيعيها، اللي شوفها تحت السرير كده. ايوه يا حبيبتي. مش عارف، هي مش موجوده، مش عارف راحت فين الست النكديه دي. قوليلي انت عامله ايه؟ وانا كمان بحبك. طبعا هنخرج طبعا. ده انا هخرجك خروجه تحفه، هنروح السيما ونروح نتغدى بره. الواحد يفك شويه من الست النكديه دي. ايه اتخضت لي كده. ده انا مقليه يا بابا. لا مش بمقمق ولا حاجه على فكره، ده انا كنت بكلم واحد صاحبي. واحد صاحبك وبتحبه وهتخرجوا؟ انا هقول لك الحقيقه، دي واحده كده بكلمها عشان افضفض معاها واطلع غلب فيها، وابقى معاكي انت بقى كده رايق كده وهادي. يبقى انت بتدخل لي عشان مصلحتي. قلبك كبير والله. انا سمعتك بتقول لها بحبك. هو انت اخر مره قلتها لي امتى؟ افتكرت يوم فرحنا، وبتقول لك هخرجك كمان. قول لي بقى اخر مره خرجتني امتى؟ افتكرت يوم خطوبتنا. كلام بقوله كده وخلاص، ولا بخرجها ولا احبها ولا حاجه خالص. حقك عليا. بقول لك ايه، عشان نلم الليله دي تاخدي كام؟ انا عارف. بس انت مش عايز هطلع منك بمصلحه، هاخد 1000 جنيه. لا كتير، هم 500. هي 300 واخر كلام. مادية.